السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أخواتي. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم الحلوى اللي نالت إعجابكم وبغيتو نحطها في فيديو مستقل. اليوم إن شاء الله غادي نحضرها لكم وغادي نوريكم المقادير بالضبط. المقادير غادي نكتبهم لكم في صندوق الوصف هكذا إذا بغيتو تحضروها. إذا بسم الله على بركة الله. غادي نحتاجو تقريبا واحد زلافة ديال الفول السوداني أو 300 غرام ديال الفول السوداني، سواء الكبير او الصغير لكم الاختيار. انا تنفضل هذه النوعيه هذه، كتجيني لذيذه بزاف على النوعيه الاخرى. تنحمصوه جيدا في الفرن الكهربائي وتنحيدوا ليه دوك القشور وكنخليوه ما تبقى اللي لاصق فيه. كنطحنوه في هذا الخلاط، وبامكانكم تطحنوه في آلة ديال التوابل اذا ما كانش عندكم هذا الخلاط اللي كتشاهدوا معايا في الصوره. كنخلطو جيدا، نضيفوه شويه قبيصه ديال الملح، وكنساعدو على ان الخليط يخرج لينا ديك الزيت ديالو ويجينا هكذا عاقد شويه. غادي نضيفو زيت الزيتون حتى كيبدا ينسجم وكيتبدا تعلق لينا هذا الخليط هذا. غادي نضيفو هنايا قبل ذلك غادي ناخدو زلافه ديال جوز الهند، نفس العبار اللي عبرتو به الفول السوداني عبروا به جوز الهند، وغادي تحمصوه فوق المقلاة على نار مهيله حتى كيذهب اللون ديالو. وهنا غادي نحكو فيه قشور ديال البرتقال، تيجي فيه لذيذ بزاف هذا البرتقال. سورتو هذا الموسمي كيكون الرائحه ديالو زوينه، حتى اللي ما تيبغيش جوز الهند غادي يتنسم وغادي يتمضق مذاق البرتقال. غادي ناخدو هاد جوز الهند، غادي نضيفو الفول السوداني اللي طحن سابقا وغادي نخلطوه جيدا حتى يتطحن لينا. غادي ناخدو مربى البرتقال اللي سبق لي وحضرت معكم ملعقه كبيره، وغادي نبداو نخلطوه حتى نحصلوا على واحد العقده او واحد الخليط اللي هو مثل العجين يتكور لينا كيف بغينا. غادي نسرحوه فوق وسط ورق الطبخ وغادي نشكلوا فيه دوائر. كيف كتلاحظوا دوائر راه سهل في التشكيل. غادي ناخذوا الشوكولاته السوداء، غادي ندوبوها في حمام مريم وبداو تضيفوا لها شويه د الماء، لان هاد الشوكولاته السوداء الخام كتكون هكذا غالب عليها بزاف هذاك النسبه ديال الكاكاو كتكون هكذا اكثر من 70%. كتبداو تضيفوا شويه د الماء ملعقه بملعقه حتى كيصل لكم الشوكولاته ديالكم سائله نوعا ما، وكيسهل عليكم انكم تغمسوا هاد الحلويات ديال الفول السوداني في الشوكولاته. كنستفوها في ورق الطبخ نفسه وتنخليوها هكذا حتى كتبرد لينا جيدا. كناخذوا الحلوه ديالنا كنزينوها باللوز. كان عندي مثلا انايا اللوز هكذا درتو عليها من الفوق، بامكانكم ديروا فوق منها جوز الهند اللي هو الكوك، او لا تضيفوا هكذا شويه ديال الفول السوداني لكم الاختيار. المهم كتجي واحد الحلوه اللي هي زوينه بزاف ولذيذه غادي تعجبكم. امكانكم ما بغيتوش هكذا تسرحوها بالطابع وكنتو هكذا مزروبين، ديروهم كويرات هكذا دواور وتغمسوهم في الشوكولاته وديروهم في الكويرتات. هاد الحلوه هذه تتبغي انك تخليها تحتفظي بها في الثلاجه الوقت اللي تبغي تناوليها، كتخرجيها وكتعطيها لوليداتك بالصحه والراحه. كتجي لذيذه بزاف هائله لا في المذاق ولا في الشكل. كنتمنى اخواتي تعجبكم هذه الوصفه، واذا عجبتكم بطبيعه الحال ما تنساوش البارطاج مع الاهل والاحباب والاصدقاء، وكتبوا لي في التعليق النوعيه ديال الوصفات اللي بغيتو نحضر معكم، سواء الوصفات اللي تعجبوكم وما يمكنش لكم تحضروهم بالسكر ان شاء الله كاين البديل. وصفات اخرى اللي اشتقيتوا لها وتوحشتوها كل نحضرها لكم بطريقه صحيه ان شاء الله. وقال لي الا نودعكم اخواتي، ما تنسوناش من لايك، والسلام عليكم الى فيديو قادم.